وتهب لي درجات العليا يا ذا المنة يا ربي يا ذا المنة يا ربي. لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولى. لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولى. أصرف وابعد عني الزلة يا ذا المنة يا ربي يا ذا المنة يا ربي. أن تدخلني رب الجنة هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني رب الجنة هذا أقصى ما أتمنى. وتهب لي درجات العليا يا ذا المنة يا ربي يا ذا المنة يا ربي. يا لهنائي حين ألاقي في الجنة صحبي ورفاقي. يا لهنائي حين ألاقي في الجنة صحبي ورفاقي. فرحين بنعم الخلاق يا ذا المنة يا ربي يا ذا المنة يا ربي. أن تدخلني رب الجنة هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني رب الجنة هذا أقصى ما أتمنى. وتهب لي درجات العليا يا ذا المنة يا ربي يا ذا المنة يا ربي. وإذا مت إلهي اجعل لي في القبر نورا واغفر لي. وإذا مت إلهي اجعل لي في القبر نورا واغفر لي. وحشرني مع خير الرسل يا ذا المنة يا ربي يا ذا المنة يا ربي. أن تدخلني رب الجنة هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني رب الجنة هذا أقصى ما أتمنى. وتهب لي درجات